بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نهم بقار استمهرنا ناي فقهي جميرنا يزلنا نعينا نقصل زلنا ننوح جزي أبتي ناي أبواب ناي سلاتنا زلنا تزنوحي أبتي باب ناي فقه خزارب وخلو علماء ناي سلاتي تزنوحي طبعا فقه خنزارب كلنا أتن أركان الإسلام بجكا تقداميتي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله إذا أبتي كفلتات ناي توحيد يوم علماء تذكروا بزترفة إقام الصلاة كساب حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا زلوا زن 4 أركان ناي فقهنا نمهارو مالتيو أبتي ناي فقه دماني تزنوحي تزعابي تزبزحي قداي ناي سلاتيو مو كابتي ناي سلات شروطون واجباتون أركانون مسرعنا بدحري دماني صلاة الجماعة صلاة الجمعة أقدا سنتناتو دماني ننويح جزي تزاربنا له مالتيو كموين أهل الأعذار دبهالو اللو مالت عذر دلوهم مخنيات زلوا من تدع خوينهم التأجباب ناي سلاتهم وين فليز بلا مخانو حادي كابتهم عذر دلوا مالت مخنيات تاسلات لكع كم تزق بقى بطهاران كومو دماني دويل كان ركوعن سجودن انما لا كاك السجد زق بقى انت دعا اب حمام زلو سب كوينو جن ودوء كجبر وين تزيكي إلو تيمم جيرو خم دجبر كموين دويلو كسجد تزيكيلو كوفيلو سجد كوفيلو وين كسجد تزيكيلو نقولنو خينو كم دسجد تأجبابو كم يمخانو أبز حلفة بزيادات انتنا ينيرنا كابتم أهل الأعذار حد مريديو بمعنى حمام زلو تعنا زي بلو ملو تعنا زي بلو دويلو كسجد زي كاله انت عينة أجباب كيرو كسجد كم زلو رئينا مالتيو كومو دماني كابتم عذر دلوم مخنيات دلوم دما مسافريلنا مسافر جيا شاي تخوينوين تن 4 ركعة زنبرا 3 ركعة عند قبري سجدن بفلاي ظهرن عصرن العشان مالتيو فجرن مغربن جن ايك ايران ينيلنا ازي زحمه مسب مريض نبلو دماني مسودانا نايت مسافر مذكرنا نيرنا زي مسافر زي دماني ابتي ناي سفر تن 4 ركعة 3 ركعة حمد سجدن رئينا نيرنا مالتيو كوموين لومي كبرات أحواتي كابتي النبي عليه الصلاة والسلام دسجدو مستيني أهل الأعذار يدقوا تصير زبولو علماء صلاة الخائف أبفرح دلو النبي عليه الصلاة والسلام بزوح قال ستات يوم أحلفهم كما كا نمدينة كو هجرة مسكبورو وتوم كحاتي لومي جيشلو كابانا تفليلو صباح نقوين حيل خيركب النابولو ببوانو كساب اب غزوة بدر كوموين مدينة قصومين كي ترفي اب غزوة احد بزوح قال ستاتا كايدوم ابزي قال سي زكايدلو زنبره فرحي صلائي لومودو ياتونا صباح دو اتونا النابولو دصقوملون دشغورولون زنبورو أجباب ناي صلاة دماني ربنا عز وجل زفقر اللهم نيرو صلاة الخائف بحال مالتيو ولذلك ربنا عز وجل سورة النساء وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك إذي أبجزي فرح مالتي يا محمد عليه الصلاة والسلام إذي نرسل كونو كسب يوم القيامة إذي حكم إذي أفرحن أب زخوني صلائي كابز انت دعا تفرح انت دعا لخا خوين كاوي ون زخونه هجوم زقبر الكان نجر انت دعا لخوينو تاسلات ولا كو حاميمكا ولا كو فرح خلخا زي تترف سلا زخونه اموت صلاه الجماعه دماني كابتي اقداس سلا زخونه كمزي ربنا عز وجل توجيه ممرحه بوم واذا كنت فيهم فاقمت لهم الصلاه امو مسؤوم كلخا اقامه صلاه ويدماني صلاه انتداء جماعه انتداء تبجسكم فلتقم طائفه منهم معك
كلهم زيكونوا كلاتهم بحدا أب جماعة تلامتيهم صلاة متيون كوجبتهم سلازخل طائفة قالوا جل مسخايس قديلوا رب العالمين وليأخذوا أسلحتهم مو مساريهم كله مسخاي يخونوا طبعا نايقدم تمساريهم زنبره كوينات دلو كم زمات كرامة زمثل ببعينتو حيزهم يمنيرهم صقم يبلون ولا بيدكم حسكم النعو مساخا قالوا جل يسجدوا وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا نساتهم مساخا انت دا سجدهم ازوم حدا جماعة زياتهم طبعا قصر يخون كبعدون وجم سلازنبرو فليكونوا من ورائكم تم دسجدوا حجي ملسون دحريت ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا تم دي سجدوا دماني يموتوا بخاتيهم قال كفال كابسلات مسرسول يسجدوا ملي أمن وديهم يخودوا تم فرق ويدما انتم قالوا دي سجدوا زنبور دماني يموتوا جماعة يسجدوا ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم تبل أبسورة النساء مبل 200 آية الله مالتيو وسلها رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام ذا صلاة زياء كم ذا عينة زياء قباب جيرهم سجدهم معهم كموين وأجمع الصحابة على فعلها صحابة النبي عليه الصلاة والسلام بكلاتهم إجماع زقبورو له زي أقباب زي يتقوموا له نيرهم مالتهم بدحريو زي أقباب زي كمي مخانو كمي تسقاقدو علماء كتنتنون كلهم تايبلو جاءت صلاة الخوف على عدة صفات ببعينتو أقباب ناي صلاة الله ومنها الصفة الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث سهل ابن أبي حثمة الأنصاري وخيثمة الأنصاري أبز كتاب حثمة الأنصاري له رضي الله عنه وهي أشبه بالصفة المذكورة في القرآن لك كم تاب قرآن تذكر هذا الله كم عينة زي أقباب جيرهم النبي عليه الصلاة والسلام أسكتهم انتهي بالعلماء ويتلاقي ويون أراويتون ببزحي ناموتو انتدأ قرب زنجي أكاون دهاجي مخان انتدأ خوينهم 4 سبات نمثالي انتدأ الله خوينهم اتهم عسرا مستي إمام كوينهم يسوقدو النبي عليه الصلاة والسلام كمي يمسجدهم أب غزوة ذات الرقاع زتبهالة غزوة نيرة أبو النبي عليه الصلاة والسلام كسوقدوان كله كما رواها سهل أن طائفة صفت مع النبي صلى الله عليه وسلم قولوا قجلة إن مثالي 4 تلقى نيروم توم عسرا يموتوا إمام النبي عليه الصلاة والسلام نيروم توم عسرا مسؤوم يسوقدوا مالتهم حجي صف جيروم النبي عليه الصلاة والسلام إمام كونهم دا يسجدوهم وطائفة وجاه العدو توم قالوا قجلة دما نفتت على أزلو نابو قصهم كونهم يحلوا يوم دلو مالتهم تاقل قجلتهم عسران مسالي متئهم مس رسول يسجدوا فصلى بالتي معه ركعة طبعا كلتا ركعة يمحج كلاتهم كسجدوا توم حدا قجلة متئهم مس رسول عليه الصلاة والسلام كوينهم حانت ركعة سجدهم ثم ثبت قائما ابتخليتري ركعة النبي عليه الصلاة والسلام دوي لهم قرآن نوي حندا قروا زم حنت ركعة مس رسول يسجدوا كلتف لهم قاليت ركعة وديهم سلامة جيرهم يخدوا مالتهم كندي سجدهم حنت ركعة مس رسول سجدهم ما حنت ركعة دما نبينهم كوينهم كلتف لهم سجدهم جينا النبي عليه الصلاة والسلام بقيام كوينهم دوي لهم يقرؤوا لهم مالتهم إذا تخليت ركعة وموديهم يخدوا اتهم دي سجدوا زنبور دماني حجي يموتوا مالتهم وصفوا وجاه العدو تيوم نابتت ألا إزلو كحلو كيدهم وجاءت الطائفة الأخرى تم قال أي طائفة متيم دم حجي أحرمهم الله أكبر لهم مالتهم فصلى بهم الركعة التي بقيت من صلاته النبي عليه الصلاة والسلام تحنت ركعة ملئتي سجدوا ما تم حدش دموت جماعة دماني مس رسول سجدوا ما مالتهم ثم ثبت جالسا بدحريو أبتات تحياته مسبوع النبي عليه الصلاة والسلام أبتغال إتركعة كوف ميلوم دعاء دا قبورون كله تسيئهم زيئهم تحنت ركع حليفاتهم زنبرت أمسيئهم كوفي لهم أب جلسة التحيات قريئهم
مسودو نبي عليه الصلاة والسلام دمان بدحريو السلام عليكم بلو إلهم توم مسؤوم سجودو نامج أرشاد ما مس النبي عليه الصلاة والسلام السلام عليكم إلهم ودي أمام مالتهم إذن حنت ركعة مس إمام يسجدوا له مالتهم تحنت ركعة دمان نبينهم كون مليهم كم زيلهم أبناء صلاة الخوف عقبابو علماء ذكروا إذا أبصرت النساء ببالمئتن كلتن آية دلاوين نعويا أتبقى تتنتن مالتي إذن الحمد لله تي أهل الأعذار دبهالو أب عذر دلو قياشا يخون ويا بحمام زلو يخون ويا فرح زلو انت عينت عقباب كسوقدو خمزلوهم رئينا مالتيو إذا كل زوين علماء انت يبلو أب صلاة الخوف أب جزي فرحكو جماعة خوينهم كاب سجودو أب جزي رهوة خان أب جزي سلام كانون كاب جماعة كترفيه بالكان مالتيو صلاة الخوف جماعة خوين كائم دسجد ومباري صلاة الخوف فرح زلوكو جماعة خوينهم كاب سجودو أب جزي سلامن أمانن أب تخونو له دماني جماعة كترف كم دي بالكا بزيهم قال علماء تا صلاة الجماعة واجب يعني قدن يازفلوا كابزي تبكيسهم يوم مالتيو إذن ازيوتي ناي أهل الأعذار دبهالو أقبابو ناي صلاة مالتيو كل جزي تا صلاة كن مهاران كن فلتان كميجر كأخاد مانيتي أب جزي عذر كتكون كلخا تسجد تخلو كميا كايدات تسجدلو ازي مفلاتو أقداسي مالتي كبرات أحوات دحري صلاة الجمعة متذكرنا ني أهل الأعذار أمسينا ساون مس جماعة وين كات سجد صلاة الخوف مالتيو بدحريو صلاة العيد يذكروا علماء مالتهم طبعا صلاة العيد كابتن بجماعة وين كا دسجدا صلوات حنتي أمالتيو كمتي قد محجون زبلنايو أما عالتي حمشت جزي جماعة تسجد مالتيو تي أبي هوت كازكات مكا يوميا معلتاوي حمشت جزي مس جماعة تسجد أب عام الدماني كلت عيد اللوانا سلا عيد الفطر وعيد الأضحى مس جماعة تسجد أب عدمي حاجة جزي دماني أب عارفها أبتو على دماني مس جماعة وينكا دسجدلو قالوا مالتي إذن حنت كابتن صلاة الجماعة تسجد صلاة العيدين العيدين هما عيد الأضحى وعيد الفطر مالتي وكلاهما له مناسبة شرعية إذن عيد زيات دماني بمنتين دمتع وي تناتاتن عقات عام مسمنتاي تتحازي انت رأيلك فعيد الفطر بمناسبة انتهاء المسلمين من صيام شهر رمضان شهر رمضان مسودوا مسلمين صيامهم مسجرسو بدحريو بصلاة العيد كيروم شكر لله عز وجل زختموا له عبادة إمالتيو والأضحى دماني صلاة الأضحى دماني بمناسبة اختتام 10 ذي الحجة 10 ذو الحجة زياتن تن زبلت أبو الدنيا زلوا معلتات 10 ذو الحجة 10 ذو الحجة مسودة أكاديماني تنشعت صيام بعبادة مسحلفكا تا 10 معلت دماني عيد تخون هلا مالتيو وسمي عيدا لأنه يعود ويتكرر في وقته عيد تبهال دما لأنه أبتاب فلت زخونت كيزي تدقاقم سلا زخونت مالتيو حكمها ودليل ذلك انتايتي حكمناتو سنة مستحب ديس ولا فرديو كمون تمرتع خنتاي دلو كل كيزي أبدينا زخوني يكون عبادة لك كم تا رسول عليه الصلاة والسلام زقبروا هزنبورو كم أغير كاخات فتسم زلكا مالتيو عبادة توقيفية ايو بمعنى انتاي مالتيو عبادة زخون يكون أذكار يكون كمو دماني بأكالات كاد سراح يكون كموين دخون يكون عبدين أجر خرخبولو إلكا تسرحو فولي أقباب غيركا نرسل عليه الصلاة والسلام تختل كايد سراح مالتي ولذلك العبادة توقيفية يبلو كمي أزا عبادة زي صلاة الجمعة خمي تسجد كم تانا رسول غيركا تريا مالتي صلاة العيد كم وصلاة المريض كم تن الرسول عليه الصلاة والسلام زقلوز انهم غيركا تسجد كم دماني صلاة العيد انتاي تدليل ناتو انت رأيلكا صلاة العيد أولا تحكم ناتو فرض كفاية ايو انتاي مالتي فرض كفاية إذا قام بها البعض سقط الإثم عن الباقين انت دا قل مجموعة قل
ጉጅለ ካብቶም ሙስሊሚን ዘለው እንተዳ ፈጽሞማ ኩላቶም አይሕተቱን እዮም ላኪን ድፍጽማ ዘይብላ እንተዳ ኮይንካ ኩላትካ ትሕተት ማለት እዩ طبعا ከምቲ ምሳሌ ዝጠቕስዎ ዑለማ ሰላተል ጀናዛ ማለት እዩ ናይ ግድን ሰላተል ጀናዛ ክንከይድ ክንሰግድ እንተዳ ደይ ክኢልካ ግን ገለ እንተዳ ሰጊዶምሉ ነቲ ጀናዛ ነቶም ካልኦት ይአኽለሎም ማለት እዩ በዚኦም ድማኒ ፈርድ ኪፋያ ድበሃል ማለት እዩ اذا قام البعض سقط عن الباقين ማለት እዩ إذن صلاة العيد ماني كوم يا إبلو قال علماء وإذا تركت من الكل أثم الجميع صلاة العيد كلهم انت دا أديس قدو تمابتي أب حدا عد زركبو زنبنياتات يخونوا مالتهم لأنها من شعائر الإسلام الظاهرة كابتي قوليو حوز الرأي شعائر نا إسلامنا حدا انت دالك هو صلاة العيد ولأنه صلى الله عليه وسلم داوم عليها النبي عليه الصلاة والسلام صلاة العيد كاب ربي تئزاز كاب زورد جميرو كساب كاب الدنيا زفانه النبي عليه الصلاة والسلام أقواريز أما أيفلتون مالتهم وكذلك أصحابه من بعده كمون صحابة النبي صلى الله عليه وسلم بدحر الرسول عليه الصلاة والسلام جريسهم أيقواريزوان مالتهم وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بها حتى النساء إلا أنه أمر الحيض باعتزال المصلى النبي عليه الصلاة والسلام زاني صلاة العيد ولا دك نستيو وين يخيدانا بصلاة يشهدنا الخير والدعاء لهم اتن أبصقيات زلواغن كابتنا صلاة بوتا فنتتيلن تي صلاة تدعان تخافلتي يخونا مالتهم وهذا مما يدل على أهميتها إذا صلاة العيد تعمي أقداسيتها زبهالولو النبي عليه الصلاة والسلام نخل سلد أززو مالتهم وعظيم فضلها فضلنا صلاة العيدون بزحي مالتهم لأنه إذا أمر بها النساء مع أنهن لسنا من أهل الاجتماع فالرجال من باب أولى دك نستيوين كي ترفع إذي خير إذي إساتفؤ دعاء مسلمين يوعالو كابولو النبي عليه الصلاة والسلام بزيادة دماني نسوت زملكتي مهنياتو كل جزء أمناي جماعة صلاة الجماعة يكون صلاة الجمعة يكون قال نستيتي أي تقددني أبعد كنا النبي عليه الصلاة والسلام أفكدهم لن مالتيو ومن أهل العلم من يقوي كونها فرض عين ولذلك لقاب علماء انت يبلو إذا صلاة العيد فرض عين يبلو مالتيو نعم انبقار كابتيك في اللو صلاة العيد وقت محدد አለዎ ውስን ዝኾነ ጊዜ አለዎ ከምኡ ድማኒ ዓደድ እቲ ህዝቢ ክንድምታይ ምስ ኣኸለ صلاة العيد ክሰግዱ ዝግብኦም ተዳ ተባሂሉ ከምኡን እስቲጣን ገያሻይ ክኸውን ይብሉን ማለት እዩ ነባራይ ክኸውን አለዎ ማለት እዩ فلا تجوز قبل وقتها طبعا صلاة العيد ቅድሚ ወቅታ ይትስገድን ያ قد وقت أيتسجدني مالت وقت محدد اللوا مالتي تجمرلون تودألون ولا تجوز في أقل من 3 أشخاص كاب سلسة زو أحد تدأخوينهم من صلاة العيد سجودوا قديتا أي بحالون يوم ولا تجب على المسافر غير المستوطن كم دماني جاء شاي زخونة نباراين زي كون دماني قديتا أي كونتن إذا صلاة العيد مالتيو طبعا يسن أن تصلى في الصحراء صلاة العيد كل جزء كان مسجد وزيخا أب قول كوين كسجد إزي السنة مالتيو ولله الحمد كلاتهم يعني زركبنا لهم زلون دماني السنة نبي رسول عليه الصلاة والسلام كله إزي تكبر مالتيو انتهي أين حجي أبزني فقه خمس كله كنزخا خرولون كمون كم علم سبك فلتو نمنتايو أب مسجد دي تسجد نزبل لأنه فعل النبي عليه الصلاة والسلام سلزقه تكبرنا يا رسول النبي عليه الصلاة والسلام مسجد المدينة مسجد بزوح أجر زلولو لكن يوم العيد كون كله أبقول وزيوم النبي عليه الصلاة والسلام يسجدون يروم لحديث أبي سعيد كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج في الفطر والأضحى إلى المصلى النبي عليه الصلاة والسلام أبعيد الفطر أبعيد الأضحى كون كله نبتي مسلى أمز خودو نيرو يعني تلسجدوا لبوتا فلي نيرو أم مسجد يكونن والقصد من ذلك والله أعلم إظهار هذه الشعيرة إذا دماني تشعيرة تي
رب دأززو ربنا عز وجل نعود ماني يا رب نفتصم لنا إلكا كمون تي ناي ربي تأزازات قلت زخونة رؤي زخونة كل سب عابي مسني اشتي إذا صلاة العيد زي جماعة خوين كخمد سجدن تكبير كم زلون من تنخفلت إبراز تجيرو لدولو مالتيو ويجوز صلاتها في المسجد الجامع قل ما يبرتع كوينو ويون برتع نفاس ويزخونه أقات أميتاتون انتدأ ترخيبو بزخونه وي حمام ترخيبو دي وي قل ترخيبو انتدأ اتهم حلفتخا ناي مسلمين زلو دأززوخا أب مسجدون تتبهلون أب مسجدون كسنقدي كآليو لكن بعذر كهونا اللو مالتيو نعم صلاة العيد دماني اتو وقتو انتهي يبلو مالتيوم كم ناي صلاة الضحى نعم كم صلاة الضحى بعد ارتفاع الشمس قدر رمح إلى وقت الزوال كاب تي وقت ناي صلاة الضحى صحي وزئام بريقاء قرب كب مسبلت كابو يدي جمر اتو وقتو مالتي ناي صلاة العيد لأنه صلى الله عليه وسلم وخلفائه كانوا يصلونها بعد ارتفاع الشمس صحي قرب كب مسبلت أبزي زي يسودوا نيروم صحابة النبي صلى الله عليه وسلم كمون خلفاء الراشدين كمون زي وقت زي زلنايو كم إلو تسنة ني رسول عليه الصلاة والسلام يقتصل له مالتي ونسأل الله عز وجل أن يديم علينا ولأن ما قبل ارتفاع الشمس وقت نهي قدمي صحي كب كيبلت كلا ولا صلاة الضحى ونا يسجدني إذن أبتي وقت ناي صلاة الضحى دسجدلو أبو ياتخون دلا مالتي لكن علماء أنت يبلو ويسن تعجيل الأضحى في أول وقتها أبعيد الأضحى كون كله قرب قدم كتبل تدبلت أيو أبتا أول وقتها وتأخير الفطر أمنا عيد الفطر كون كله دما قرب زقيل كادماني كتسجدا أزيد تدبلت أيبلو لفعله صلى الله عليه وسلم ولأن الناس في حاجة إلى تعجيل الأضحى لذبح الأضاحي مخنياتو أبعيد الأضحى صلاة كي تسجده حردو أي حردني مالتيو بقاري اتي كحرد زدلي بقعديو كبتديو أمس إزولو قدم كسجد سلازولو مانتن أبتني أضحيا سب كسلطون ويدماني أبتي أضحيون خفت سمن أبعيد الأضحى خون كله قرب قلتف كتب الكلخاء من السنة يبلو مالتيوم كومو دماني عيد الفطر دماني يعني سب أفتيرو سلازي خيد رمضان تسانيحو عيد الفطر كون كله سيم كأخات خيد مالتيو عيد الفطر كون كله أفتير كأخات خيد عيد الأضحى كون كله جن كي بلعكا أخات خيد مستملسكا كابت زحرت كي يختبلع من السنة مالتيو عيد الفطر جن أفتير كاسلازي خيد مالتيو قرب نتسب دماني عدل من تخركب إلوم حكماناتو إزي يبلو علماء مالتهم طبعا إذا صلاة زياء صلاة العيد النبي عليه الصلاة والسلام كسجدوا خلو كميلهم سجدوا نيروم كم أوين كسجدون كلو دقرؤوا زنبورو أبتا صلاة التئة كله كأننا نراه لك كم زان يريهم زلنا نرسول كم كيروم يوم صحابة رسول الله رضي الله عنهم وأرضاهم أما حلالفهم لنا انتا يبلو ركعتان يا إذا صلاة العيد نعم كلت ركعايا ركعتان قبل الخطبة قدمي خطبة آدم ما تسجد أب جمعات قدم خطبة يقبر دحراين سجد مالتيو أب صلاة العيد تخوينو جن قدم يسجد دحراي خطبة يقبر مالتيو لقول عمر سيدنا عمر وننتايبلو صلاة الفطر والأضحى ركعتان عيد الفطر كم دمان عيد الأضحى ككل تركعين سجدا تمام غير قصر إذا دماني قصر تجيرو مالت ديكون نسيت ملو ناي صلاة بلو على لسان نبيكم بقالنا يا رسول عليه الصلاة والسلام دي سمعنا يبلو مالتيوم كابزي وصاي كالي يلن مالتيو كمتا قباب نسجدان عيد كم آياتا كلت ركعة مالتيو طبعا فلي زبلا ابتك قداماي نايتي صلاة مالتيو تكبيرة الإحرام مستقبرة
بدحري شدشت تكبير الله مستا تكبيرة الإحرام شوعته الله أكبر لك ملسك الله أكبر ندابلك بدوك خلقا شوعته جزية تكبير الله كم دماني بتخالئت دماني مستا تكبيرة القيام دماني بجكاتا تكبيرة القيام دماني حمشت تكبيرات الله مالتيو إذن إزي أبتناي صلاة العيد تي نفتصمو تكبيرات لك كمتي رسول عليه الصلاة والسلام زم حلال فوي نسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح إن شاء الله نستحستوين تنتريفا زلوا أبد متسخن كتسلينا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد